واش هاد البلاصه كاينه في المغرب؟ هادشي اللي خصك تبارطاجي مع صاحبك هاد الصيف. كيبقى السؤال كيفاش وصلنا لها. تقدر تاخذ ترونسبور من تطوان حتى لاقصر نيشان، ومن تما غادي تكمل واحد 40 دقيقه على رجلك حتى غتوصل لهاد البلاصه اللي كيقولوا لها الغدير الزرقاء. تما خدينا براد والطاجين وهاد البركه على هاد المنظر اللي واعر غير ب 70 درهم. والصراحه هاد البلاصه تستاهل هاد 40 دقيقه ديال الطريق. الغدير الزرقاء. والا بغيتو الفيديو كامل بالتفاصيل وشحال خسرت ديال الفلوس من كازا حتى لهنايا غتلقاو الفيديو في يوتيوب.